على فكرة، مش احنا بس السبب. اختك كانت عارفة. اختي كانت عارفة. ايوه، انا قلت لها بعد اللي حصل ده بكام شهر. سبت نيرة وجريت على البيت تاني. فضلت اخبط لحد ما اختي هي اللي فتحت لي. اول لما الباب اتفتح زقتها على جوه وقفلت الباب ورايا. هي اتخضت لما شافتني كده فسألتني: في ايه يا سامر، مالك؟ وايه اللي رجعك تاني؟ هو انت كنت تعرفي ان نيرة ما ماتتش ولا حاجة؟ ايوه. وليه ما قلتليش؟ مين قالك اني ما قلتلكش؟ ازاي يعني؟ انا ما كنتش اعرف حاجة ولسه عارف القصة كلها من نيرة من شوية. لا، كنت عارف يا سامر، بس عقلك رفض يصدق انهم كدبوا عليك الكدبة دي. مش فاهم. لما نيرة كلمتني وشرحت لي الموضوع كله، انا جيت اتكلمت معاك وحكيت لك كل حاجة هي قالتها لي. بس انت اتصدمت صدمة كبيرة وما بقتش قادر تصدق انهم عملوا فيك كده. وللأسف عقلك فضل رافض الحقيقة وفضلت تتعامل على أساس إنها ماتت فعلا ومبقاش ليها وجود. حاولت كتير معاك أفهمك وخليك تصدق، بس فشلت إن أخليك تستوعب ده. وعشان كده انت لما شفتها في البلكونة اتصدمت وخفت، مع إنك المفروض عارف إنها عايشة أصلا. يعني أنا كنت معايش نفس الوهم حتى بعد ما عرفت الحقيقة؟ أيوة يا سامر، وكلنا حاولنا نفوقك، مش أنا بس ما كانش فيه أي نتيجة للأسف. سبت أختي ونزلت من البيت وأنا مصدوم للمرة التانية أو التالتة. أنا طلعت موهوم، طلعت عايش في خيال طول الفترة اللي فاتت دي كلها. بس أنا دلوقتي فقت ومش عارف هعمل إيه في اللي جاي. بس أنا لازم أفوق لنفسي واستوعب اللي مريت بيه ده واتخطى التجربة دي عشان أقدر أكمل حياتي بشكل طبيعي.